المنتخب المغربي المشارك مع السيد محمد وهبي في كأس العالم في تشيلي وهو بطلها المغرب، شارك بالأرقام الحقيقية والصادقة ومعروفة طبعا. الجامعة الملكية المغربية تعمل من أجل المغرب والمنتخبات الوطنية. أرقام صحيحة. عبد الله الكعبي تربطه علاقة مع بعض اللاعبين، تربطني علاقة مع بعض اللاعبين، لعيبة صغار والله، لعيبة صغار. الزبيري، سعد الحداد، عثمان معمة، والله أقل من 20 سنة، وأرقامهم حقيقية وصغار بالسن. اللي عايش في إيطاليا، اللي عايش في بلجيكا، اللي عايش في هالدول، اللي عايش في البرتغال، الزبيري، هذه أرقام حقيقية وواضحة وما في تقليل. لا تقلل من الجامعة الملكية، أنت افتخر بهذا المنتخب العربي اللي ماخذ بطل العالم، لا تشكك فيه ولا تحاربه بالأساس. عمل إداري محترم من السيد فوزي لقجع والجامعة الملكية المغربية. أنت مين تتكلم عن المغرب بالأساس؟ هذه الإنجازات تتكلم عنها لا عبد الله الكعبي ولا أنت الكابتن أو المحلل. أنا ما أقيم عمل الجامعة الملكية المغربية أو العمل المنتخبات المغربية، هي العمل اللي يتكلم عن نفسه بالضبط. هو مش تقليل. لا تتكلم بالأرقام إذا ما عندك المعلومة. أنت افتخر بهالمنتخب العربي، تقول لي أرقام وتقول لي لا، ما ينقال هذا الكلام، ما ينقال على المغرب ولا الدول العربية. لا تستغرب كابتن لا عبد الله. تستغرب، تفضل.